حركة تشوفوا كي كلامة هاكش مجاهدنا أمانة البركة أمانة البركة يا نهار أمانة المليح ما كاين غير المليح goed koop ja vis vers زيت فيش مال مرحبا بك يا برودر eet smakelijk او كريم او كريم مرحبا بك يا خويا سعد من دير نهارك سلمى ما هذا كل شيء يا خويا سعد كراميل تشوبو لينغوا ما شاء الله مجاهد هذا الشيء يا سعد ايوا السواق شي مجاهد لا لا واش السواق شي مجاهد شحن ربي يا خويا تقريبا مرصد الدراري كي طاح الزامي زمان السيج غير نقول راح نسوا من دي غاسوينات يا الصول نار يا خويا هذا يزرم انا بنزرم وصلنا لقيت جنب حسيمة الله بدريل هذا رمضان على يسلمات السلام عليكم جايد مليح ياك سامح هذا بخير اش يحفظ ربي موجود يسلم البارحه صدق اذا نسقى اسماعيل مذكرنا اش يحفظ ربي اسماعيل زي دايفر زي دايفر ماطي لالوط الربي ما شاء الله هذا زي بارس عاود ها ما شاء الله ها زي بارس Meneer Miro لولو الرومالو شميرو هاد الدراري ميرو راني غني ويسر والله يا ولدي نبقى الحركه قناه شوي نهار عاود شوف الناس داقه الرومالو زي بارس زي بارس سارمونيتي ميرو ساقني نروح كوبيتا بيكاو فريكو جامبا كالامار جامبا كالاماريس لينغوادو جامبا لويزا لا لا بكالاو بكالاو كامل لويزا قاسيش تصور دوك الناس قصاوش نكامباتيش كنا قارب ذلك لا هاكا بسم الله الجامبا لايك كامل شقاق لايك يا بيلي السلم العسيمة ما شاء الله السلم العسيمة والله زعما غادي بقيت سواق واش جاو الخارج جاو الخروج شنو هو ماشي كيلومتر بالزاغيك قجدي كامل عقديني خزرهم السم الحسيمه ما شاء الله السلام عليكم هذا يدير ابو جاي وغباله زبارفيس عقدين مخلص زي دايفر ما شاء الله عقدين بلات فيس ما شاء الله عقدين خرنال سكوتمان هنا شوي جامبا يا el gamba frico, el gamba de hoy, el gamba de ahora, son el mejor pescado. شاشة البكالة شيء عايش دريده وانا 5 6 زيت شوفي ها قناة بكالة هنا شو تشوبو دابا ها سيبيا التشوبو سيبيا هذاك شو الكلامار الشمال كيف كلامار لا هذا نو لا صوت غاينيتا نو غاينيتا صول لا ولا والو غاينيتا والو Dos piezas del gallineta, mira amigo. Sí, hombre, Ese es una mejor pecado de hoy. Muy bien. Comprende muy bien. Arrape, ¿no? Arrape, ¿no? Arrape. Él tiene ese arrape pequeño y el arrape grande, como quiere. ما شاء الله بري. راس اللعباين نسعاود هادشي ملي تقام الحركة. راس الخطة. قش الغلط ها زريد من لبو دي تفومن
زيد الرمز غاسمل او عاد الشمس من الحوسيم ما شاء الله. ادرين ها واش قال غطو كيما مليح. الرابي ليمبيا واورا Son mejor, sí. Mucho bien. الحسيمة باسو. باسو د الحسيمة ما شاء الله. ما شاء الله متفاهم. بارك الله عليكم الدراري. صوت الساعة تردايك اللي بديت صوت الساعة ترندي تسدي ومن صوت الساعة عند ردات في البيت تدي اسلم الحوسيمة بسوغو بسوغو شوية في السيطة ارتيستا داخلين ندير الموية والمدوسين ثاني تينا الموية زوم خويا في السيطة كاينة ولا ما كاينة؟ كاينة. واه هي تعاودت. هيني تعاودت. ما شاء الله على برودة. بارك الله عليك يا مجاهد. ماشي حافظ ربي يا مجاهد. هاي المريض من الضمانده مجاهدين. هالحوت اللي جبنا حنايا باش نصاوبوه باش نبداو نتعشاو به ان شاء الله. والمعلم كيصاوبوه من البحر. من البحر. الحوت الحسيمه ومجاهدين ديالنا من الحسيمه عاود ياك مجاهد. مرحبا بك. بس تكون حاجه واحده سليمه نروح للكلام الواحد تشوف واحد وين اخشى باش تصوير النوض نام دوك زاد كاين اخشى باش تصوير النوض باش نعاونك كي تسير قال شي حاجه قال شي حاجه قال شي حاجه قال يقش ماني ليه صور ليه ديروا لايك للمعلم. لايك. لا بحرنا رافع عليك. شنو يلا يا
اسماعيل اه ان شاء الله ما شاء الله. هاي شنو فينا يزيد فينا يزيد. دابا سالينا مع المعلم اللي صوبنا الحوت، ان شاء الله غاديين للصوره باش يتيبونا هذا الشيء وندوقوا هذا الحوت هذا الحسيمه. وتبارك الله عليكم الدراري. بصح تكون يعطيك الصحة والله. يعطيك المعلم تبارك الله عليك. لايك ديروا لايك في المعلم. صحة. يعطيك الصحة والراحة. بصحتكم. مرحبا بكم عندنا الحسيمة الحوت الطري. ان شاء الله. مرحبا بكم. ان شاء الله الله يكبر بيك. بس